اليوم قررت اعمل شيء كنت حابة اعمله من زمان، يلي هو غرفة لهالزغنوطة، بس مو غرفة عادية ابدا. قررت اعمل لها غابة كاملة، راسمة شغلات كتير بمخي، فحبيت اخذكم معي. يعني مو بس هيك نجيب اغراض سوا، لا، بدي اخذكم كل يوم وفرجيكم ال update معي. فتعالوا نبلش. اليوم الاول. ترى بظن بكره رح يبلشوا انه يسكروا هذا المكان، بس مبدئيا كأول يوم مخلصين كتير شغل. وكمان اخترت هي الزاوية، هي الزاوية إذا بتذكروا كانت زاوية للورود تبعي، استغنيت عنها مشان الآنسة وردة. ليش؟ لأنه وردة بتحب تتفرج، وحيكون في هون بلور التهوئة، حيكون في رح فرجيكم كل شيء، عم بحكي لكم هلا التفاصيل، بس مبدئيا هذا هو اليوم الأول. Hello. Inside finish today? Tomorrow finish. Tomorrow? Yeah, painting. Ah. Tomorrow finish whole room or you mean you continue? Our work will finish tomorrow. Only glass. معناها اليوم خلصوا، بكره بدهم يجوا هدول يلي بدهم يركبوا البلور، فبكره رح نكمل. يلا. ونحن هلا بالاسبوع الثاني تقريبا، او ان شاء الله اليوم رح نخلص. رح يركبوا هلا البلور كامل الحيط، ويبقى شو علينا؟ يبقى شغلات صغيرة. رح نروح على أحلى فقرة يلي هي إنه نجيب الأغراض سوا، بس خلينا نشوف كيف بده يطلع ال final. وأخيرا بعد ما خلصنا الغرفة، هلا اجوا ألعابها لوردة. يلا come inside. عبدول، how are you؟ هيك طبيعي، هيك انه بايد وحده طبيعي، ولا كانه مفوت ربطة خبز. شديها، قدرانة تشدي بقى. ليش ما قدرانة شد؟ بشد. ايوه. لكن طيب بدنا نشوف طولها قديش. تعي لعندي. هي هنيك ال 180، اخرها 179، بده يكون هون 297 هون. بتخيل هلا من راس علاء عم يطلع هذا الرياضيات. رجعتيني لايام كنت اشتغل، كنت ركب ورق جدران بالبيوت، تعرفيه ما؟ ايه. هيك طبعا بالمشرط وقياسات وكذا. انت في شيء ما اشتغلته بحياتك؟ كل شيء. يلا عبدول شيل. يلا يا رب لعند غرفة وردة. okay. مبين شو بتكنسي ها؟ مو عرفانة تشغليها. اكتشف انك ما بتكنسي وانا بكنس. ايه برافو عادي. يا شو حلوة. ليك. ايوه تيس. هيك حلوة المسافة ما؟ ايه حلوة. Wow، هلا بدنا نفوت الثانية، انتبهوا. يا باقي لسه كتير شغلات بدنا نظبطها، لسه كتير شغلات، بس مثل ما قلت لكم انا عم باخذكم معي خطوة بخطوة. اليوم خلصنا هيك وتعبنا كتير، بظن لليوم حاج. Wow، هاي الارانب وهدي وهي. طب هذول بيتركبوا انه كيف؟ عامله راسها هيك. تعرف انه انا بالنسبة لي النباتات بيعطوني شعور حلو مثل الحيوانات؟ يعني لما فوت هيك اماكن كثير بس بحس بالراحة النفسية. اخذ هاي الشغلة وراثه يمكن من ابي. يا الله ليك هي شو كبيرة مثلا. احنا جينا على هالمكان كله مشان نجيب لوردة خانم شجرة بس من دون ورق. ايه ما في. في هون شجرة بدون ورق؟ يعني الا ما نلاقي، لانه هذا المشتل كله كبير. لازم ماني راجع على البيت للاقي شجرة من دون ورق. واخيرا وصلت الشجرة. متحمسة والله، وردة لتكيف. عبدول عبدول قلت لك شيلها بالايدتين. انت جايبه الغابة لعنا. ليك الالوان مثل ما اخترناهم. هيك شو رايك؟ ولا هون نقربك نقربها؟ لا خليها هيك، انا حاسس هيك احلى. ما ايوه احلى. جبت هدول كمان. هي رحت انا وعبدول جبناهم. قد ايه حلو. ليك بقى انه ارنوب وارنوبه، بس هذا بقى ما رح تعرف تحزره ابدا. كثير حلوين ديا. طب شو هو تقريبا؟ اعطينا حزرين. لا ما بدي حزرك. يعني هو شيء بينحط بالغابه مثلا؟ طبعا قلت لك جايبه حيوانات بالغابه. هذا حيوان يعني؟ ايه. ارنب كمان. هيك حبة. بس هذا لسه بدي احط بقلبه ورد هيك. شو رايك؟ ممتاز. هلا قد ايه بتقول خلصت الغرفة؟ 70 80%. شو فيها ذاك الكيس؟ باقي كم شغله. ها شو هاي؟ Okay هاي جبت نعمل لها شوية ديكورات لوردة. هلا لسه طلبت شغلات بس ما وصلت. فرجيني. صورة هاي. Okay هاتي المقص. شوي شوي. وين بدك تحطها؟ ثواني. تمام؟ Yes. Wow. Wow. هلا شو انا جبت كم قصة لوردة. يا سلام. هاي بدنا نعلقها على البلور. يا على الباب. هلا شو بقى بدك؟ يعني نلزقها مشان ما تعذبنا، بعد ما تلزق بنعملها. okay يلا. اليوم حيكون اخر يوم، وردة حتفوت على غرفتها. قد صار لك عم تعملي الغرفة؟ قد صار لي شهر عم جهز الغرفة. هذا حيكون احلى فيديو بالقناة لانه عن جد عشتوا معي هذا الشهر كله بكل التفاصيل. خالص ما ياه، غرفة وردة. بس وين بدك تحطيها بقى؟ okay. فينا نحطها هيك. ايه على الباب، وفينا نحطها هون. بحس بالنص، كأنه بالنص احلى. ايه يا الله، دائما بتسلمني اصعب مهمة، انه هلا انا لازم شوف انه لازم تكون بالنص تماما. قول يا رب. توتر. يا ما احلى. اسمع، جبت هدول الاثنين مشان نضيف شوية خضار، انه بحس لازم خضار. طيب هون ولا هون؟ هيك. واخيرا هلا فيني اقول لكم انه الغرفة خلصت 100%. شوفوا انتوا كنتوا معي بكل التفاصيل، كتير ركزت على انه يكون في كتير اماكن تقدر تنط فيها، انه قردة، وكمان دخلت الشجر والغصون والخضار بالغرفة، وكمان اماكن مشان تقدر تلعب وتتخبى، لانه وردة روح قلبها تلعب وتتخبى. واكثر شي حبيتهم هدول، وبظن وردة رح تعلق على هدول، يعني هي روح قلبها، تخيلوا هيك تتسلق هيك تقعد هون، هي رح تنكوش كتير وتستكشف المكان، بس حتكون كتير مبسوطة. وكمان شوفوا هون، هاي امبارح علاء ركبها، شوفوا هاي الغرفة حتكون غرفة ألعاب لوردة. فيا متحمسة كتير، وأكيد انتو كمان متحمسين معي لأنه صرنا شهر عم نظبط لها الغرفة، عملت لها إياها من الصفر. فهلا أنا وانتو أكيد ناطرين نشوف ردة فعل وردة. يلا نروح نجيبها. وردة! جاهزة تشوفي غرفتك؟ لك مصدومة. شوفي شو عملت لك أنا، شوفي شو عملت لك. مامي ايه عم تطلع شو هاد؟ تعي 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 يلا. هي أول شيء بدي شو مكتوب. شوف غرفة وردة. هي أنت. هي وردة الحلوة. ايه طبعا بتعرف حالها، ذكية. تعي يلا تعي تعي يلا يلا يلا، ها روحي استكشفي دقيقة. يلا يا يا الله انبسطت. يا ايوه بلشنا. تعي يلا. شو؟ ليكي ليكي وقفة قرد. بلشنا. شو؟ ترجع لطبيعتك. شو مامي؟ شو؟ وليه؟ يا الله يا الله، مثل ما تخيلت. يا الله. شو؟ يا الله ليك انبسطت كثير، شايف وشها؟ كثير انبسطت. تمارس طبيعتها. هيك عم تشلح البلوزة. شو شوبتي؟ شوبت من اللعب. تاخذ راحتها باللعب. يا قلبي دق لماما. حبيبي راحي ماما، بدي فرجيكي غرفة حفيدتك. يلا يلا يلا، شوفي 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 شوفي، ليكي ليكي. روقت. مبسوطة. ايه قاعدة عم تستكشف هلا المكان. شو وردة؟ ليكي ليكي كيف ها؟ خلص. لا خلص قاعدة ليكي ليكي مروقة وعندها إطلالة هالمسبح والسما. حبيبي ليكي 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 ليكي، ها تعي شوفي ستك، تعي وردة. هلا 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 هلا. لا دبرني أبرني. خلص هي بعالم ثاني اليوم. سودة. اردى بقى عم تفرجينا مواهبها. ايه خلص هلا والله عرفنا. يلا عرفنا انك تعرف تلعبي. تعي ليك ليك بدها تطلع لفوق، ما طلعت لسه. تعي هبا هبا. مبسوطة؟ انبسطت مو؟ مبسوطة مو؟